صباحكم سعيد جميعا. جزء الاكشن والعوم في بحر مطروح. نشوف معانا كام واحد قلبه جامد وكام واحد قلبه قلب خصاية. رحلة النهارده اغلبها اسكندرانية، فانت تبدأ تطلع فوق عشان تنط. يلا يلا بسرعة. ها يلا، مين أول واحد عدى؟ ها عديني يا سمكة، عديني. ها براحتك بقى اللي انت عايزه. يلا عايزين بقى ايه؟ نشوف. وريهم يا نجم الشط، وريهم عوم البط بقى. يلا ايوه كده. واحد بتعرف تعوم؟ ها حلاوه يا ولا، يا حلاوه يا ولا، ده بقلل يا ولا. ها قلبك جامد؟ اطلع عيدها تاني بقى. يلا يلا. ها يلا اللي بعده. لا نوت يا بطل، نوت عادي. يلا ارتفاعات مهوله وشاهقه لنرى. عم عادي كان بيعملها في البحر الاحمر. هنشوف بقى النهارده يلا البحر الابيض هيقول ايه. يلا هلا هوبا. يا عم بوشك. ها لا لابس لايف جاكيت، ده بالذات لازم يرمي نفسه من فوق. بقول لك ايه، يا ليت الشباب يعود يوما ليخبر ماضي انا كنت بعمل ايه زمان. طب يلا بقى شفت. هو بقى هيعيد ايام زمان دلوقتي. 1 2 3. انا بغرق. طلعوني طلعوني. اللي بعده. ها انت بتغرق ولا ايه؟ لا عوم كده كده القبرص. عوم مش كده مش كده. انت رايح فين؟ مش كده، عوم كده. لا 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 لا، روح كده، روح هناك يا قلبي. يعني جوزك عايز يطفش منك ازاي؟ يا قلبي على قبرص على طول. يا قلبي بصوا، افتحوا لنا مطعم بيتزا هناك ولا فول وطعميه. يا قلبي يعني شفت الرميه دي؟ شفت الرميه دي؟ لا يعني بص، وخدت مسافه. ايه شعورك وانت مسافره؟ ها حلوه؟ عديها تاني. يلا يلا اللي بعده. عدي الناحيه التانيه عادي. سمكه بقى. ها 1 2 3. القفز من مرتفعات عملاقة وشاهقة، قد تكون الارتفاع يصل إلى 5 أمتار، ولكن معنا من الشجعان الكثير والكثير. يلا جمدي قلبك. عايزين نوضح النهارده ان الاسكندرانيه ما فيش زيهم تاني. قلبهم جامد. ده بص غطسه مش طالعه، دي اتاخرت ما طلعتش. الحي قالت عليك قصيره. ايوه ما طلعتش، غطست ما طلعتش. يلا هوبا اللي بعده. ده غطاسه يتيم ده. هنشوف دلوقتي. لا ده غطاسه يتيم. يلا يا برنس ورينا بقى. بص، عوم ليك وصاحبك اللي ما جاش. شوف حلاوه يا ولا على السمك. احلى قفزه ليهم النهارده. اللي بعده ابن عم السيد الامور فين؟ خد يا ولا خد يا ولا. انت عمال تعمل زي اسماعيل ياسين، ترجع الاخر. تعال حبيبي تعال. انا لو ما قعدتش يوم مش هينط. معلش لا يلا. طب خلاص خليك اخر واحد. يلا هو مجمده. نتفرج على اسلام. يلا يا اسلام. يلا اسلام ابن عمتي ده تربيتي. يلا يا اسلام. يلا يا اسلام. يا جماعه اللي في الميه يلا عشان نعيدها تاني. الله يلا يا اولاد. عايز قلبك جامد. لو نفسك في حاجه قبل ما تعوم قول لي. شفت قبلة الوداع دي؟ حلاوه يا ولا على قبلة الوداع. ادي ارمي يا معلم، ارمي. يا عيني يا ابني. حلاوه يا ولا. ده ما طلعش الولا انه يغرق. اتخضيت عليه لحظه وربنا. اللي بعده. ايوه سيب نفسك خالص. ايوه شكلك قلبك جامد. 1 2. علي والله. يوسف خلي بالك. يلا يا يوسف. حلاوه يا ولا. ده اتاخر برضو. لا طلع بسرعه اهو. يلا بص بقى، ده النجم بتاعنا. يلا يا برنس. بتاع العيله. يلا اهو النني. اهو. يلا يا برنس. استنى ثواني على مين.
كده ليه؟ اهو لف من على الدائرة اهو هات ايدك. واحد بتلعب ايه؟ اتنين انا مستنسر واحد. ارمي يا معلم. حلاوة يا ولا. اللي بعده فين؟ يلا يا ولا جمد قلبك. طابور النهارده طويل، عندنا ناس كتير النهارده قلبها جامد، هترمي نفسها من فوق رمية لولبية خطيرة خطيرة يا حلاوة يا ولا. شفت دي؟ الماء النهارده غويطة والموج عالي جوه وربنا يستر. يلا يا ولاد. ولكن احنا يا جماعة صعايدة قلبنا جامد، بنرمي اي حد في المية وان شاء الله هيطلعوا كلهم بيعوموا زي الفل. تاني بطة معانا اهو هينزل يا واد، سيب شعره البرتقاني في حاله. واحد اتنين تلاتة. حلاوة يا ولا. اني اغرق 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 انه لم يغطس بعد. اللي بعده على طول. ها اللي بعده على طول. قلبك جامد. حلاوة يا ولا. مين تاني؟ اللي بعده مين تاني؟ ها دي اللي تاني مرة ترمي نفسك. مرة من هناك ومرة مين مزعلك في حياتك عشان تنتحري مرتين ولكن مش مكتوبه لك موت النهارده؟ ايوه يلا يا بابا زق على طول. واحد اتنين تلاتة. يا عيني يا بنتي. يا ايه نزلت بس لا بتعوم. هي وقعت بس نزلت. عاش عاش عاش. اللي انا رايحه في داهيه. يلا يلا بينا. يلا. مين تاني رايح في داهيه؟ يلا ارمي اطلع. عدي الناحيه الثانيه. هناك. عدي الناحيه الثانيه. مجنون هناك يا مجنون. يلا من هنا من هناك شغال. لا حط هناك معاهم بقى. يلا يا فرقت كتير. ما فرقتش ياما. مؤمن نط معايا طيب. بقول لك ايه، كلهم نزلوا الا انت. دي تاني مره تعملها. يلا مؤمن يلا يلا يا مؤمن. والله العظيم شعرها مقبل. يلا يا بينزل. طب نزلها هي الاول. يلا اهو يلا ها يلا. يلا اهو انت هتنزلي وانا هعمل كده وجيب وراك. شفت الكلام يا طب ولد. هو انا هموت بجد ولا؟ موت ايه؟ كانوا ماتوا. كان اللي قبلك ماتوا. في حد قبلك مات. وبعد كده يا عمار خليكي مؤمنه بالله. يا بنت واحده بالوقت انا ماسكك ما تخافيش اهو. يلا عدي بسرعه. يلا عدي. بس كده. هموت بجد والله هزار. شاهدي بقى شاهدي. يلا قولي اشهد ان لا اله الا الله. يلا واحد قولي تبت الى الله. اتنين. اعترفي مزعله مين في حياتك؟ يا قلبي على الكرباج يا ولا. يلا هتعيديها تاني. ها مش قادرة تنفسي؟ طلعوكي؟ يخرب بيت بابا. يلا واحد اتنين. يا قلبي يعني. اللي بعده يا مؤمن انا هختم بيك اللايف فانت لازم تقفز. يلا ارمي يا مؤمن. ايدك على مراخينك والتانية على دماغك عشان الطاقية هتقع منك. ايدك على مراخينك والتانية على دماغك عشان الطاقية هتضيع. يلا واحد اتنين تلاته هوبا. لا ويا ولا. قبت اهي. اللي بعده اللي بعده على طول. يلا يا اولاد. اللي بعده على طول. ايدك على مراخينك والتاني على دماغك وهلا هوبا. الحق يا شاه. الكاب يا شاه. الكاب هيغطس يا شاه. الكاب يا شاه. يلا يا مؤمن نوقف يا جماعه. خد يا ولا. خد يا راح فين يا ولا. خد تعالى هنا. خد يا مؤمن تعالى. تعالى يا مؤمن. تعالى يا مؤمن. تعالى هنا يا مؤمن. خد يا مؤمن تعالى. انجز انجز وربنا ما ينفع. يلا هينط لو انا نزلت. لا مش عايزهم ينطوا خلاص. خلاص الفيديو عدى 8 دقايق. يلا ودي تاني مره تقفز ولا تالت مره كمان. يلا عدي يا مؤمن. عدي يا مؤمن. عدي يا مؤمن. يلا ارموا يا اولاد. يلا واحد اتنين. ارمي يا ولا. يلا يا اولاد ارمي من فوق. يلا واحد اتنين تلاتة. حلاوة يا مؤمن يا ولا. عاش. يلا اللي بعده. جمدي قلبك. واحد. استنى شد مناخيرك.
تسدي مراخينك، لكن هتشديها ازاي؟ يلا واحد يا قلبي ياني. يلا اللي بعده. مين نازل؟ عايزين نختم. يلا ها اللي بعده فين؟ نختم بهذه الكتكوته الصغيره لنرى ماذا سوف تفعل. هيا بنا، عدوها بسرعه وارموها في قلب الميه. يلا عم السيد الامور جاي يوثق الاحداث. يا ولا يا ولا يا لعيب، قولي لي بقى انت نازله ولا مش نازله في يومك النهارده؟ يلا ها نازله ولا مش نازله؟ يلا يلا نختم بيكم انتوا الاثنين. يلا يلا عشان يبقى ختاميها مسكي زي ما بيقولوا. قلبها جامد وربنا. ده عيب عليك، ده اسكندرانيه اصليين. ها عدوها الناحيه الثانيه، خلوها تقفل مناخينها، تحط ايديها على دماغها وتقول الشهادتين وتنطلق. يلا 1 2 3. حلاوه يا ولا يا حلاوه. هو ده الغسيل الاصلي بقى. تيجي مطروح تاخد لك فمين مع موندي هنا اهو. اوعى الكلام، مفيش بعد كده كلام. ده سمكه، ده شفتوش نزل ايه زي الموس. يلا اللي بعده. مؤمن نزل وما طلعش. يلا ها يلا نختم بيك. يلا يلا هنختم بيك. يلا يلا اطلع، عدي الناحيه الثانيه ونقول ثم نقول. يلا 1 2 3. حلاوه يا ولا، مفيش بعد كده كلام. كنتوا منورينا كلكم النهارده، وان شاء الله مصيف سعيد بوجودكم معانا. جدو كان عايز يقفز ولا ايه؟ جده ممكن يعمل كل حاجه. يا جدو جده احمد حسين. يا جدو احمد، يا جدو احمد نط من هنا يا جدو. يلا يا جدو، يلا يا جدو. هصورها لك. يلا يا جدو. ده هيعوم بقلبه. بس منورنا النهارده. كل سنه وانت طيب. في الختام بنشكركم جزيل الشكر على المتابعه الجميله دي. نتمنى يا رب نشوفكم سعداء دايما وفي افضل حال، مطروح مبسوطين، ودايما كده لكل اهالي اسكندريه مع عم الامور تكونوا مبسوطين. دوروا عليه في اسكندريه واطلعوا معاه رحلات. الراجل ده بيقدم خدمه حلوه عم مطروح. عنوانك فين في اسكندريه؟ محرم بيه يا حبيبي. محرم سمير. محرم بيه شارع سمير. ايوه. المكتب اسمه مكتب السفر للرحلات. مكتب الصفا للرحلات، وهسيب لكم في صندوق الوصف كل البيانات بتاعته اللي عايز يتواصل معاه من اسكندريه ويطلع معاه رحلات لمحافظه مطروح. اشكركم جدا. كان معاكم السيد الامور وموندي مطروح. مع السلامه.